خليني أبدأ معاك من سؤال لو فكرت فيه صح هتفهم كل اللي جاي. ليه مشروع زي باي يستحمل سنين من السخرية والضغط والاتهام وهو قادر يطلع خبر واحد يولع الدنيا وما يعملش كده؟ الإجابة لأن اللي بيتبني هنا مش محتاج تصفيق، محتاج استقرار. إحنا تعودنا في عالم الكريبتو إن أي مشروع ينجح بالضجيج، بالسعر، بالقفزات، بالترند. لكن باي ماشية في اتجاه تاني خالص، اتجاه الدول مش اتجاه المضاربين. خليني أرجعك خطوة لورا قبل ما نتكلم عن التحديث وقبل ما نتكلم عن الأرقام. أي اقتصاد حقيقي في الدنيا قبل ما يفتح بابه بيعمل 3 حاجات: يعرف مين داخل، يعرف الفلوس جاية منين، يعرف هيحاسب إزاي. معظم مشاريع الكريبتو بدأت من الآخر: سعر، ثم استخدام، ثم محاولة تنظيم. باي بدأت من الأول: تنظيم، ثم استخدام، ثم سعر. وده السبب إن ناس كتير مش فاهمة هي ليه مختلفة. نخش بقى في قلب الخبر. حوالي 2.5 مليون شخص كانوا متوقفين، محجوبين، مش مرفوضين. الناس شافت الرقم وعدت، لكن الرقم ده لوحده معناه إن الشبكة بتشتغل على مستوى دول. تشابه أسماء، تحريات، فحوصات أمنية، مناطق حساسة. دي مصطلحات ما تظهرش غير لما يكون في تنسيق رسمي، مش مجرد شروط استخدام. وده أول دليل إن باي مش بتشتغل لوحدها في أوضة، دي بتشتغل وسط أنظمة. النهاردة الحظر اتفك، وده حصل بعد ما الحلول التقنية اتبنت واتجربت واتأمنت. يعني مش استعجال، يعني نضج. واللي تفكله الحظر دخل تلقائي، من غير ما يعمل طلب، من غير ما يضغط زر. وده معناه إن النظام بقى واثق من نفسه ومن بياناته. طيب ليه مش كل الناس؟ ليه دايما دفعات؟ لأن كل حساب كان واقف لسبب، والسبب ده ليه تكلفة. في حساب محتاج مراجعة بسيطة، في حساب محتاج تحليل نشاط، في حساب محتاج إثبات حياة، في حساب محتاج أمان إضافي. والنظام الذكي مش اللي يفتح الباب للكل، النظام الذكي اللي يفتح الباب للي يقدر يتحاسب. وده الفرق بين منصة وبنية تحتية. نقف بقى عند رقم لازم يتفهم مش يتقال: حوالي 16 مليون حساب على المين نت. مش مجرد رقم، ده معناه 16 مليون هوية اقتصادية قابلة للتدقيق، قابلة للتسوية. في عالم الكريبتو ده رقم مرعب، مش مفرح. ليه؟ لأن أي غلطة هتطلع في وشك. بس باي مستعدة، لأنها ما دخلتش الناس كلها مرة واحدة، دخلتهم بعد فلترة. وده يخلينا نخش على ملف 700 ألف شخص اللي كانوا أصلاً مش مؤهلين يقدموا KYC. قريب جداً هتتفتح لهم الفرصة. بس خليني أكون صريح، مش كل باب مفتوح معناه دخول فوري. في حسابات هتعدي، وفي حسابات هتتراجع، وفي حسابات هتفضل معلقة شوية. وده طبيعي، لأن الهدف مش العدد، الهدف النزاهة. وهنا بقى نخش على أخطر نقطة في الإعلان، واللي تعتبر نقلة فلسفية مش تقنية: التحقق ببصمة الكف. ناس ركزت على الخصوصية، بس السؤال الحقيقي: ليه باي محتاجة مستوى جديد من التحقق؟ لأن باي بتتحول من شبكة مستخدمين لشبكة مساهمين، والفرق كبير. إثبات الوجه بيثبت إنك شخص، لكن إثبات الكف بيثبت إنك موجود، بتتحرك، بتعيش. وده معناه إن النظام بيحارب مش بس الحسابات الوهمية، لكن أي محاولة إتمتة أو تفويض أو تشغيل غير بشري. ليه؟ لأن الاقتصاد اللي جاي لازم يكون مبني على بشر. وهنا نرجع لكلمة اتقالت بهدوء لكنها أخطر كلمة في التحبيس كله: مصدر الأموال. في الكريبتو السؤال ده دايما بيتدفن. ليه؟ لأنه محرج، لكن باي طلعته على السطح. مصدر الأموال يعني العملة دي اتخلقت من إيه؟ مين ساهم؟ مين عمل؟ مين ضغط؟ مين استهلك؟ هل هي نتيجة عمل ولا نتيجة حركة سعر؟ وده الفرق بين قيمة وسعر. علشان كده الحسابات البسيطة اللي سجلها واضح، نشاطها مفهوم، معاملاتها قليلة وواضحة، هي اللي بتدخل الأول. مش لأنها مفضلة، لكن لأنها جاهزة للتسوية. التسوية مش التداول. التداول لعبة، التسوية التزام. التسوية يعني فلوس تدخل نظام وتطلع وتتحاسب من غير شك. الحسابات المعقدة مش سيئة، لكن مكلفة. ومفيش اقتصاد عاقل يدخل التكلفة العالية الأول. نخش بقى على ملف مكافآت مدققي KYC. وده ناس كتير فاكرة إنه فلوس وخلاص. ده في الحقيقة أول اختبار حقيقي لقدرة باي على تنفيذ اقتصاد. ليه؟
لأنك بتدفع لملايين الأشخاص على بلوك تشين بناء على عمل وجودة وتاريخ. أي غلطة هنا مش بس فلوس، دي ثقة. علشان كده النظام اتصمم وتنفذ وتختبر وتراجع وتعاد اختباره، والهدف لسه نهاية مارس 2026. وده معناه إن باي داخلة مرحلة التنفيذ الاقتصادي. وهنا بقى النقلة الكبيرة اللي ناس كتير مش واخدة بالها منها. باي مش مستنية تعلن فتح مين نت، باي بتعمل انتقال حالة. يعني إيه؟ يعني لما الهوية تبقى مثبتة، مصدر الأموال يبقى واضح، التوزيع يبقى آمن، الفتح بيحصل تلقائي. وده أسلوب دول، مش أسلوب مشاريع. وعلشان كده اللي مستني إعلان هيتفاجئ، لأن الإعلان الحقيقي هيكون في الاستخدام مش في البيان. قبل ما السعر يظهر الشرعية اتبنت، قبل ما السوق يتكلم النظام اتحاسب. وده يخلي باي مش مجرد عملة، لكن سجل اقتصادي قائم على المساهمة. اللي فات كان بناء صامت طويل متعب، لكن اللي جاي تنفيذ هادئ بس حاسم. واللي بيفهم ده مش بيسأل إمتى، بيسأل إزاي. لأن لما تفهم إزاي تعرف إن اللي جاي مش قفزة، ده انتقال. ولو وصلت لحد هنا، أنت مش متابع، أنت شاهد على تحول.